السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبنا لكم الخبز المطلوع. احنا ناخذ السميد مع الفرينة نخلطوهم هكذايا. هنا درت انايا 3 كيلات فرينة مع كيلة سميد، نزيدو الخميرة. هنا الخميرة انا درت مغرف ونص، هنايا على حساب الجو هاي كان برودة، ونزيدو الماء نضيفو الماء يكون دافي. من الماء درت كمية وتخلطي. زيدي هكا الماء. هنا تخلطي حتى تولي عجينة. هنايا بعد ما رجعت عجينة نديرو هكذا شوية ماء في يدينا، ونبداو نعجنو. هنا تدلكيها حتى تولي لينة. هنا بعد ما دلكناها شوية نزيدو الملح. الملح ديريه على حساب كمية العجين. كيها مليح. زيدي معاها السانوج، كاع حبات سانوج من فوق، وخلطي. هنايا العجينة بعد ما تلقت نخليها تريح. وهنايا بعد ما ارتاحت العجينة نديروها هكذا، نقرصوها، نديروها هكذا خبزات. هنايا كامل سقمتهم ونديروهم في السميد. هنا تحطيهم في السميد. مكثرينهمش بزاف. ديريهم كامل هكذايا. وتبداي تخبزيه هكذايا شوية. تخبزيه هكذا في السميد باش كي تحطيها فوق الفوطه ما تلصقش. هكذايا وتكملي تخبزيها. هنايا بعد ما حطيتهم كامل نعاود نرققهم. خبزيهم بالكف تاع اليد ونخلوها تخمر. تغطيها وتخليها تخمر. هنايا بعد ما خمرت. هكذا تعرفيها بلي خمرت، ديريها طيب في طاجين. هذا في طاجين نقلبوها نخلوها طيب. وهنايا بعد ما طابت نقسموها نشوفوها كيفاش جات. جا هشيش وطري، شوف كيفاش جا. مع السلامة في فيديو آخر إن شاء الله.